بسم الله الرحمن الرحيم. مطرف ابن عبد الله ابن الشخير، إذا أفضيت إليه أفضيت إلى قرة عين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مطرف تابعي جليل، وأبوه عبد الله ابن الشخير الصحابي الجليل رضي الله عنه. روى مطرف عن أبيه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصلي ولصدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء. هذا الحديث النبوي الشريف أخرجه الترمذي في الشمائل، والإمام أحمد في مسنده، وأبو داود في الصلاة، وإسناده قوي، وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. وأزيز المرجل صوته، ومعناه غليان جوفه بالبكاء. وفي رواية: ولصدره عليه الصلاة والسلام أزيز كأزيز الرحى. ولا بد من وقفة هنا عند هذا الحديث النبوي الذي نقله لنا هذا التابعي الجليل مطرف عن والده الصحابي الجليل عبد الله بن الشخير. فهذا التوجيه النبوي وجهت إليه السنة المطهرة في طائفة كبيرة من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم. وقد اتسم سلوك الصحابة والتابعين ومن جاء خلفهم من القرون الذهبية بهذا الشعور الفياض وهذا التوجه العميق إلى الله تعالى، تحقيقا لمعنى من معاني العبودية والصدق مع الله عز وجل. فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: لما نزلت الآية: أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون، يقول أبو هريرة: لما نزلت هذه الآية بكى أصحاب الصفة حتى جرت دموعهم على خدودهم، فلما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم حسهم بكى معهم، فبكينا ببكائه عليه الصلاة والسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار من بكى من خشية الله. وعد الرسول عليه الصلاة والسلام مع السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وقال: ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عينه. رواه البخاري ومسلم وغيرهما. حدث مطرف عن طائفة من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، منهم أبوه وعلي وعمار وأبو ذر وعثمان وعائشة وغيرهم رضي الله عنهم جميعا. وحدث عنه خلق كثير، منهم الحسن البصري العالم المشهور. ذكره ابن سعد في طبقاته فقال: كان مطرف ثقة له فضل وورع وعقل وأدب. وكانوا يقولون: إذا أفضيت إلى مطرف هذا التابعي الجليل أفضيت إلى قرة عين، حيث تأنس النفس به وتنجلي الكآبة بصحبته، لصدقه مع الله ولورعه ولعلمه وفقهه. ويقول: عقول الناس على قدر زمانهم، وفضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. ومن أقواله رحمه الله: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما متهجدا وأصبح معجبا. وكيف يفلح من يزكي نفسه ويعجب بعمله؟ فقد كان السلف الصالح كان الواحد منهم يتهم نفسه بالتقصير، ويكون على جانب كبير من الخوف من الله تعالى والخوف من عدم القبول، ويكون قد بذل وقته وحياته وطاقته في العلم وتعليم الناس والدعوة إلى الله تعالى. ونمضي مع هذا التابعي الجليل مطرف ابن عبد الله ابن الشخير في توجيهاته وأقواله التي يصور لنا فيها عقيدة المسلم في القضاء والقدر، فيقول: ليس لأحد أن يصعد فيلقي بنفسه من شاهق ويقول قدر الله لي، ولكن يحذر ويجتهد ويتقي، فإن أصابه شيء علم أنه لن يصيبه إلا ما كتب الله له. ويصور لنا أدبه مع الله فيقول: لا تقل فإن الله يقول، ولكن قل قال الله تعالى. ويصور لنا خوفه من الوقوف بين يدي الله تعالى يوم القيامة،
ويصور خشيته من عقابه فيقول: لأن يسألني الله تعالى يوم القيامة فيقول: يا مطرف، ألا فعلت كذا، أحب إلي من أن يقول لي لما فعلت كذا. وإذا كان الموت نهاية المطاف لكل حي وهو واعظ صامت كما يقولون، وذكرى مرعبة مفزعة لأصحاب الثراء ممن لم يشرفهم الله تعالى بالإيمان به والإيمان باليوم الآخر، لأنه بالنسبة لهم نهاية النعيم، وبالموت تنتهي سعادتهم وعبثهم ولهوهم، فإن التابعي الجليل مطرف ينادي هؤلاء بالبحث عن نعيم لا يزول، وعن سعادة لا تنتهي، وعن قرة عين لا تفنى، فيقول: إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. رحم الله هذا التابعي الجليل الذي كان يكرر القول: لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. جعلنا الله تعالى من الشاكرين والصابرين. قال خليفة بن خياط في كتابه الطبقات: توفي مطرف سنة 86 للهجرة، فرحمه الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.